الجوكر واعرة، والجماعة الواعرة، يا وصباح واعرة، عشية والليلة واعرة، والهربة واعرة، قالوا واعرة يا واعرة، كي تجي الضربة واعرة، بدات وكملت النكبة الواعرة. السلام عليكم. الحلقة تاع اليوم déjà بدات واعره، تما vraiment واعرة هذه الحلقه، و l'invitée تاع اليوم نحبوها نموتوا عليها، وتا هي صغيرة هكذا وهايله. عتيقه طوبال راهي دوكا مع ريم غزالي، وفي بالها راهي في émission تاع ريم مع النجوم. عتيقه، اليوم تشوفي نجوم تاع الصح. مساء الخير مشاهدينا، اليوم معنا الفنانة الموهوبة والمحبوبة من الجمهور الجزائري عتيقة طوبال، هي الضيفة تاعي في هذه الحلقة جديدة مع ريم والنجوم. مرحبا بك. بك وهلا ريم غزالي، وانا تانيك نحبك بزاف ونشكرك على الاستضافه، وماشي غير انا نجوم، انت تانيك نجم من النجوم. الله يحفظك، ميرسي والله beaucoup العظيم. عتيقة. راني نقولها لك من قلبي، وعلى بالك نحبك بزاف، sinon ما نبكرش الصباح ونجي عندك. الله يحفظك، ميرسي والله. beaucoup عتيقة. انا je suis très contente اليوم راكي معايا في البرنامج تاعي. يسلمك. رانا حلوة. نجولوا في شوارع العاصمة الجزائرية، رانا مع عتيقة، راح نجوزوا معاها نهار كامل باش نشوفوا كيفاش تحضر المسلسلات تاعها رمضان الجاي. bien sûr عتيقه من النجوم اللي سناوهم من رمضان لرمضان، وحتى نهضروا علاش les productions كاين غير في رمضان وماشي في العام. القطايف والقلب اللوز حنا هما. الشربه والزلابيه. الشربه والبوراك والقطايف والقلب اللوز حنا هما. من رمضان لرمضان. شهر رمضان. دوكا وين حتدينا عتيقه؟ دوكا نروحوا ان شاء الله يا ربي، نروحوا هنايا لل centre باش نروحوا نديروا ال centre commercial باش نروحوا نديروا shopping. shopping. voilà. ديروا تسوق مع عاتقه، قعدوا معنا parce que راح نشوفوا واش راح تلبس في المسلسل تاعها الجديد اللي راح تجوزوه في رمضان. تبعونا. منا. ايه منا، يدخلها هاي. ايه يا اخي، شتي قلت لك انا سقيفة طويله، لا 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 بي. لا لا، عبدي حطينا، ايه عبدي دوري حبطي. Oui. voilà. oui. ودخلنا تحتانيه. Oui ma chérie، oui، mais هاد الطريق تانيك واعرة حنونه. آه. هادي لازم واحد يروح ليها غير بالعقل. ما لا ما تروشي لحتى واحد. لا لا يا بنتي، ماني حابة نزيد نعيش شويه. لا لا، الله يطولك في عمرك. يسلمك. هذيك حنونه. الدخلة منا. أوه. واش حكاية السنفور هذا؟ السنفور، انا نحب les pompons، و chaque anniversaire يديروا لي des cadeaux، mes amis، la famille يديروا لي les pompons. هذا شكون هداهولك؟ هذا هدتوني ma petite cousine، كانت صغيره، عايشه في لندن. Oh, Ima! Qu'est-ce que c'est que ça? Oh, Ima! كريسة والمرأة تموت على بالك، qu'est-ce que c'est que ça? هربوا هربوا من الزحام. C'est des voyous. Vas-y، روحي روحي شوفي المرأة. لا لا، يما عبدي ولي ليا. لا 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 لا، روحي، مسكينة راهي ميتة في الأرض، روحي روحي روحي، ضربة كبيرة. مدام. مدام، طلعي للسياره. بصح خويا ما طلعي للسياره. اسمح لي خويا بصح. وثائق سياره. خويا اسمح لي، معليش، انا tournage حنايا ومعايا فنانة عتيقه طوبال. معليش، دوكا ماشي هذه هي tournage ثاني هذه المرة. لا لا، ماشي. إيه خلاص، طفي لي الكاميرا، طفي الكاميرا، صح، اعطيني وثائق السياره. وبان عتيقة. اسمح لي خويا، بلا هي artiste راهي معايا tournage، انا في émission تاعي، وال fourgon ما قدرش يدخل منا، تما نروح نجيب les autorisations، ما عنديش الشون هنا. مدام شوفي، انا المهم conducteur ما يروحش، دوك انت يا روحي جيبي واش تحبي، انا المهم نقعد مع ال conducteur. دوك نولي صح. عتيقة. طفي لي مات الكاميرا، صح. C'est bon، c'est bon، طافية. مصطفى ست متنقل اوراس حول. هاي عندي هنا حادث مرور جسماني، مرتكب الحادث هاي معايا لهنايا، لقينا عليها القبض، طوبال عتيقه. شباك انت؟ طوبال عتيقه، من فضلك ارسل مصطفى ستة متنقل باش يحولها. اش بيك؟ هاد المرأة سرقوها مسكينة، les voyous كريساوها كريساوها. مدام، المرأة لقيناها تحت ال pare-chocs تاعك وسمعنا ال frein من تحت. سمي بالشيطان يا راجل، وانت كنت جيت تخدم خدمتك، راك واقف هنا كي ال poteau تاع تريسيتي تاعك، ما تروحش ترقد دير la sieste وباش تجي تا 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 تا. تعرف عندكم كيما انت جيتو حادث حادث، وراه الحادث؟ حادث انا درتو. مدام، احترمي نفسك، احترمي نفسك، راني ندير في خدمتي، راني قلت لك. لو كان جيت دير خدمتك توقف هنا كي ال poteau تاع تريسيتي، ماشي المرأة مسكينة يسرقوها، سرقوا لها ساكها وكريساوها. كون جا هذاك مسكين باتمان. شكون جا؟ هذاك باتمان هو اللي سلكها، زوغو. علاش مدام، راني شميت الريحه. مصطفى ستة اوراس حول. زوغو باتمان جداها. نعلمك برك باللي مرتكب الحادثة ولا هنايا وراه يسوق en état d'ivresse، يعني كان متناول مهلوسات. لا، علاش توصلك؟ انت راك في l'état d'ivresse ماشي انايا، انا راني في القانون، فهمت؟ راك دايرين la sieste، ما تخدموا ما تندبوا، تدوا الشهرية باطل. مدام، مانيش راح ندير عليك parce que ما كيش في عقلك. انا عقلي خير من عقلك، انت اللي راك مدروكي، ما راكش في عقلك، فهمت؟ لا لا لا، ما يعرفش اسمه، ما يعرفش يكتبوا، يدير ليه état d'ivresse، état الودن، تعرف انت état d'ivresse، état d'ivresse، والله العظيم. مصطفى ستة اوراس، عجل. واش يعجل؟ هذاك باتمان مسكين هو اللي سلكها، المرأة مكريسيا، انا فريني. عبالك بلي انتم الممثلين دائما هكذا، ياك تمدوا زعما تمدوا l'exemple في التلفزيون، تدحسوا في الناس. احترم روحك، الممثلين قدرهم. هاو جا مسكين، هاوليك هذا اللي سلك المرأة، هذا هو، هذا نتايا باتمان، هذا هو باتمان زوغو. هذا هو اللي سلكها؟ هذا هو مسكين، هذا انا تحسها. يعطيك الصحة يا ريت، جبتيها 8 تاع الصباح. ماشي غير انا وشمسو. وشمسو على كيفي والريح. عقلتي ولا ما عقلتيش ولا كنتي؟ إيه، هذا واسمه. ايوا، ça va هادي؟ والله لاباس. درنا لك الواعره. إيه، حكمتوني بالوعرة. حكمناك بالوعره. يعطيكم الصحة. واش تقولي للمشاهدين؟ نقولوا بالمشاهدين الكرام لما يتفرجوا فينا في الشاشة بمناسبة شهر رمضان، نقول لهم ان شاء الله تجوزوا رمضان bien ورمضان كريم ان شاء الله. هاي لك المرة ما صرا لها والو. لاباس عليها، نطرح كي العود. لو كنتي بتبطحتي في النص ما صرالك والو. يعطيكم الصحة ونشكر كاع l'équipe technique، ونقول لهم المشاهدين الكرام كونوا في الموعد ان شاء الله. لا لا، ميرسي. يعطيك الصحة ريم، جبتيني يا بنتي على 8 تاع الصباح وانا من النوض قالت لي.